سيد عبد الحفيظ بيقترب بشدة من التعاقد مع موهبة اسكتلندا الأولى، لاعب من طراز رفيع جدا جدا جدا. يا ترى هو مين؟ يلا بينا نعرف. وعشان مش عايزين لف ولا دوران كتير، الأهلي راح على الدوري السويدي اللي جاب منه سام أبو علي، وتحديدا لنفس النادي، نادي الساريس. ايوه، النادي اللي جاب منه المهاجم اللي تألق في صفوفه خلال السنة ونص اللي فاتوا. والحقيقة ان النادي ده بيعرف يختار مواهبه كويس جدا جدا. واول لما وشي وسام ابو علي قدر انه يعوضه بلاعب قوي جدا، رابيور. ايوه، رابيور واحد من افضل المواهب الاسكتلنديه في اوروبا، ويمكن يكون من المهاجمين الواعدين جدا جدا جدا. النادي الاهلي فتح خطوط التفاوض معاه خلال 30 ماتش الموسم ده، سجل 11 هدف، صنع 4 اهداف، وده رقم قوي جدا جدا بالنسبه للاعب لسه عنده 21 سنه. يعني هياخد معدلات تطور كبيره قوي قوي قوي. لا ده كمان خريج مدرسه رينجر الاسكتلندي، وده يعتبر من اكبر الفرق هناك، واللي بتصدر مواهبها لاوروبا والمنتخب اسكتلندا. المهم ان رابيور اصلا لاعب دولي في المنتخب الاسكتلندي تحت 21 سنه، وعلى الرغم من ان مسيرته ما كانتش كبيره قوي يعني، الا انه لاعب من طراز خاص. وزي ما قلت لك، على الرغم من ان سنه صغير الا انه لعب 104 ماتش في مسيرته كلها، سجل 40 هدف، صنع 16 في 7568 دقيقة لعب. يعني مثلا افضل موسم ليه كان مع رينجرز موسم 2022-2023، سجل 17 هدف وصنع 8 غير 5 اهداف في الدوري الاوروبي للشباب. وقبلها لاعب موسم مع نادي اندرلخت، سجل 7 اهداف وعمل 3 اسيستات. يعني لعيب كويس جدا جدا، والتطور بتاعه هيفرق مع النادي الاهلي، عامل زي وسام ابو علي. القيمه السوقيه حاليا ليه 1.5 مليون يورو، وده رقم منطقي جدا، وبيفتح الباب لصفقه مربحه في حاله التحرك الرسمي. طب هو ليه اتسمى بهاري كين الاسكتلندي؟ لانه بيجمع بين القوه البدنيه والذكاء الهجومي والمهاره، وكمان بيلعب بربط ممتاز جدا مع زمايله. تمركز مثالي في ال18، طويل، طوله 1.90 سنتي، وده بيخليه خطير في الكرات الهوائيه، الى جانب كمان زي ما قلت لك انه مهاري وبيقدر يلعب على الجناحين. صفقه رابحه جدا لو الاهلي قدر يجيبها. فتفتكر ان رابيور هيبقى هو الفرس الكسبان للنادي الاهلي في حاله التعاقد معاه ولا لا؟ لنا رايك في التعليقات.